عليكم طلبه، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا التمرين الرابع من التيدي ديالنا ديال جينيتيك 1 بالنسبه ل اس في اي اس 4، وغادي نشوفوا فيه كجديده وكذلك طريقه جديده ترانسميسيون لي كاركتير اللي غادي ندرسو. اذا نقراو التمرين ديالنا مجموعين وناخذوا المعطيات، من بعد غادي ندوزو للخدمه ديالو وطريقه الاجابه على الاسئله اللي فيه. دونك بالنسبه ليكزيرسيس 4 خداونا واحد لي بوفان، يعني شي لي بوفان غادي يديروا لنا واحد ليتيد دو ترانسميسيون دو لا كولوراسيون دي زانديفيدي ديالهم. مي في التمرين هذا حدونا باللي السيستيم لي زالي اللي غادي ندرسو عندهم واحد سيستيم دو لا كودومينونس، يعني هاد دو كاركتير اللي غادي ندرسوهم غادي يكونوا بجوج بهم كودومينونس. اذا بالنسبه لي جينوتيب اللي عندنا او لي جينوتيب اللي عطاونا في التمرين، عندنا سي ار كبيره اللي كترمزنا للبغين روج اللي كتعبرنا على الكاركتير او الكولوراسيون بغين روج، اي سي ار كبيره سي دبليو كبيره كتعبرنا على الكولوراسيون الغوان، وكذلك سي دبليو كبيره اللي كتعبرنا على الكولوراسيون البلون. بالنسبه للكاركتير سي ار كبيره سي دبليو كبيره هي واحد الميلونج ما بين البغين روج اي البلونك، يعني ملي كندير واحد الميلونج ما بيناتهم ولا ما بين لي زاليل ديالهم كنحصلوا على لي كاركتير دو الغوان. اذا هادو هما لي جينوتيب اللي غادي نخدموا عليهم. بالنسبه للكروازمون اللي داروا لنا في التمرين، خداونا في الكروازمون الاولي واحد الغوان غادي يزوجوهم واحد لانديفيدي الغوان، واللي غادي يعطينا واحد الجينيراسيون. السؤال اللي تطرح هنا كيقول لك شنو هو لي فينوتيب اي لي جينوتيب مع لي فريكونس ديالو اللي غادي نحصلوا عليه في الجينيراسيون. يعني كروازمون اللي درنا واحد لانديفيدي غوان مع واحد لانديفيدي غوان غادي يعطينا واحد جينيراسيون. انت اللي عليك انك تحدد الفينوتيب اي الجينوتيب هاد الجينيراسيون هادي، وكذلك لي فريكونس اللي غادي نحصلوا عليهم. وبالنسبه للتزاوج الثاني خداونا واحد البغين روج من الاف 1 اي الغوان من الاف 1، داروا بيناتهم واحد التزاوج وغادي يعطيونا واحد الجينيراسيون للاف 2. السؤال الثاني اللي تطرح هنا هو كيقول لك كي لي فريكونس في هاد الجينيراسيون الاف 2، يعني شنو هو الفريكونس اللي غادي نحصلوا عليه في التزاوج الثاني. اذا حنا طريقه الخدمه ديالنا دائما قلنا اول حاجه كنبداو بها هي اننا كنديروا جيستيفيكاسيون لي دوني وعاد كندوزو ليكسبليكاسيون لي كروازمون. دونك بالنسبه لهادو غير كمعطيات كنديروهم في الوسخ، مي التمرين ديالنا دائما كيبدا بالجيستيفيكاسيون. اول حاجه عندنا on a étudié un seul caractère et la coloration du corbe, donc la croisement d'un monohybridisme. يعني اول حاجه تحدد في التمرين ديالك هو التيب الكروازمون اللي عندي. عندنا هنا ايتيد ان سول كاركتير، يعني غادي ندرسو واحد الكاركتير واللي هي الكولوراسيون دو لانديفيدي. اذا الكروازمون اللي غادي نخدم عليه هو واحد المونو هيبريديزم. Les deux allèles sont dominantes parce qu'on a un système d'allèles codominantes. Brun rouge كيرمزنا grand R et blanc كيرمزنا W. هنا عندنا قلنا لي كودومينونت علاش حيت هما حدونا باللي لي سيستيم لي زالي اللي عندنا وما عندهم واحد السيستيم دو كودومينونس. هنا قال لك البغين روج عنده ار كبيره اي بلون دبليو كبيره. هنا عرض الرموز ضروري تعاودهم له، واخا هو دارهم لك التمرين تعاودهم له باش في التصحيح كتسهل عليه وكيفهمك كثر. بالنسبه للثالثه عندنا لي جين سون بورتي بار لي اوتوزوم. لي جين سون بورتي بار لي اوتوزوم ماشي دي جين سكسيير. بالنسبه للكودومينوس الا ما كانش يحدد لك السيستيم في التمرين انه سيستيم دو الكودومينوس، غادي تجي في الجينيراسيون الاولى مثلا في الاف 1 غادي يعطيك واحد الكولوراسيون اللي يعني ميلونج ما بين ديك لي كولوراسيون الاباء. فمثلا هنا غادي نجيو في التزاوج الاولي غنديرو ما بين بارون بغين روج، واحد البارون عنده واحد كولوراسيون بلون. في الاف 1 غادي يعطيني الغوان. هنا يعني عندي ميلونج ما بين هاد الاباده وميلونج ما بين الاباده. هنا كنستنتج باللي هادو اللي عندهم واحد الكودومينونس. هادي في حالات ملي ما كيعطيوناش باللي لي زاليل ديالنا عندهم سيستيم دو الكودومينونس، وهذه الطريقه اللي كنستنتجوها بها. دونك
دابا حددنا تيب الكروازمون ديالنا، قلنا باللي هو واحد المونوهيبريديزم، هضرنا على الكودومينوس، حددنا باللي لي زالي ديالنا ولا لي جين ديالنا محمولين على لي اوتوزوم. دابا كيبقى لنا اننا ندوزو ليكسبليكاسيون ديال الكروازمون ديالنا، وغادي نديرو اكسبليكاسيون ديال الكروازمون الاولي، عاد ندوزو ليكسبليكاسيون ديال الكروازمون الثاني. وبالنسبه ليكسبليكاسيون ديال الكروازمون ديالنا دائما كنبداو بالكروازمون الاولي، واللي هو ما بين واحد لانديفيدي غوان كروازي افيك واحد لانديفيدي غوان، ودائما كنركز على 4 الحوايج واللي هما عندنا الفينوتيب، الجينوتيب اي لي غاميت اي البيرسونتاج ديال الجينوتيب ولا الريزولتا اللي غادي نحصلوا عليها في الاخر. علاش؟ حيت الاسئله ديالنا غالبا ودائما كتشملنا هاد الحوايج هادو. دونك بالنسبه ليكسبليكاسيون دو شاك كروازمون، عندنا بروميير كروازمون قلنا اونتر انديفيدي روا افيك انديفيدي روا. بالنسبه للفينوتيب ديالو، عندنا الفينوتيب عندنا غروند ار غروند دبليو، كذلك هذا الاب هذا غروند ار غروند دبليو. هنا علاش خدينا جوج حروف؟ هنا بالنسبه للكولوراسيون غوا قلنا هي واحد الميلونج ما بين البرين روج اللي هو غروند ار اي بلون اللي هو غروند دبليو. لهذا ملي كيكونوا بجوج بهم دومينونس كنزلوهم بجوج بهم، يعني ما كنديروش شي حرف واحد اخر او لا كنديروا حرف واحد منه، يعني ضروري كنزلهم بجوج حيت هو واحد الميلونج ما بين دو كاركتير برين روج اي بلون. دونك قلنا الفينوتيب هو غروند ار غروند دبليو بالنسبه للاباء بجوج. بالنسبه للجينوتيب، الجينوتيب عطاونا في التمرين كناخذوه من التمرين باش ما كنمشيو على حساب التعبير ديال التمرين. مثلا هما عاملين لنا هنا سي، حنا ما غاديش نديرو شرطه كما درنا من قبل، غادي نمشيو على حساب التعبير ديال التمرين الا عطاوهم لنا. بالنسبه للجينوتيب عندنا سي غروند ار سي غروند دبليو، كذلك الاب الثاني سي غروند ار سي غروند دبليو. غادي نجيو غادي نحددوا لي غاميت كل اب. بالنسبه نجيو للجينوتيب كنلاحظوا ان فيه دو تيب لي كاركتير، يعني حملنا جوج الصفات ديال الكولور. غادي نديرو لي غاميت 50% واحد على جوج د سي غروند ار اي 50 واحد على جوج د سي غروند دبليو، يعني غادي يعطينا واحد ان دومي د سي غروند ار اي ان دومي د سي غروند دبليو. كذلك الاب الثاني كنلاحظوا نفس الشيء انه حامل دو كاركتير، لهذا غيعطينا 50% سي غروند ار اي 50% د سي غروند دبليو. هنا ملي كنحددوا لي غاميت قلنا كندوزو ديريكتومون للامشاج. الامشاج دائما ومن الاحسن اننا نعبروهم على شكل جدول. لهذا في الامشاج كناخذوا لي غاميت ديالنا كنديروا بالنسبه للاب الاولي قلنا واحد على جوج سي غروند ار واحد على جوج سي غروند دبليو، وهنا واحد على جوج سي غروند ار واحد على جوج سي غروند دبليو. بالنسبه لهذا واحد على جوج هو لي فريكونس لي جينوتيب ولا لي غاميت ديالنا، وهو ضروري خصك تبدا به من هنا باش يعني ما تخلط لك شي ولا ما ترونش. هنا ملي كنديروا لي غاميت ديال الاباء كنزوجوا ما بيناتهم، هنا كنضربوا لي فريكونس ببعضو باش كيعطينا لي فريكونس النهائي اللي هو 1 على 4. اي كنشدوا لي زاليل عندنا سي غروند ار اي سي غروند ار. الفينوتيب اللي غادي نحصلوا عليه هو غروند ار. بالنسبه لهادي غادي نزوجوا غادي نضربوا لي فريكونس ما بين بعضو غادي يعطينا 1 على 4. اي لي زاليل عندنا سي غروند ار مع سي غروند دبليو. هنا عندنا الكودومينوس، الفينوتيب اللي غادي يعطينا هو غروند ار دبليو اللي هو غوان. مي التيب الثالث غادي نضربوه لي فريكونس في لي فريكونس هنا غادي يعطينا 1 على 4. عندنا سي غروند دبليو اي سي غروند دبليو. لي فينوتيب اللي غادي يعطينا هو غروند دبليو اللي هو بلون. دونك هذه هي الريزلتا د الجينيراسيون اللي غادي نحصلوا عليها، وهادو هما لي تيب لي جينوتيب اللي غادي نحصلوا عليه. مي الريزلتا فينال كتبقى هي هذه، يعني كنجمعوا داكشي اللي عندنا لي جينوتيب تما وشحال لي تيب عندنا وشحال البيرسونتاج عندهم. بالنسبه للبروميير جينيراسيون في الاف 1 عندنا 1 على 4 د غروند ار، حيت عندنا هنا حصلنا على 1 على 4 الصفه د برين روج اللي هي 1 من اصل 4. وبالنسبه للثانيه عندنا 2 على 4 واللي هي 1 على 2 د غروند ار غروند دبليو د الغوا.
يعني حصلنا على جوج من اصل 4 اللي هما هادو، يعني جوج من اصل 4 اللي هي 1 على جوج بالنسبه لغروند ار غروند دبليو. بالنسبه للصفه الثالثه اللي هي 1 على 4 غروند دبليو اللي هي هذه، حصلنا على وحده اللي 1 على 4 من اصل 4. بالنسبه للتعبير ديالهم بالنسب مئويه، عندنا 25% بالنسبه للبغين غوج اللي كتمثلنا 1 على 4، وكذلك 25% بالنسبه للبلون كتمثلنا 1 على 4. هنا باردون هنا 50%، هنا 50% د الغوان، 50% د الغوان اللي كتمثلنا غروند ار غروند دبليو. السؤال ديالنا هنا في التمرين، في السؤال اللي جانا في التمرين هو شنو هو الفينوتيب الجينوتيب افيك لي بورسونتاج ديال الجينيراسيون اللي غادي نحصلوا عليها. بالنسبه للفينوتيب هو هذا كنحدو هنا، الجينوتيب هو هذا، مي البورسونتاج قلنا هو هذا كيبدا لنا من هنا حتى كتسالي في الاخر، يعني البورسونتاج فينال اللي غادي نحصلوا عليه هو هذا. مي الجينوتيب الفينوتيب كيطلبوا لنا الاباء ديال الجينيراسيون، ديال الاباء هما هادو، ديال الجينيراسيون كيتعبروا لنا في الجدول. هنا عندنا الجينوتيب وهنا عندنا الفينوتيب. هادشي اللي كيطلب منك السؤال وكديروا في ليكسبليكاسيون ديالو. دابا كنكونوا جاوبنا على السؤال الاولي وغادي ننتقلوا للكيستيون الثاني ونديروا ليكسبليكاسيون ديالو في التزاوج الثاني. اذا بالنسبه ليكسبليكاسيون الكروازمون الثاني اللي درنا فيه واحد لانديفيدي بون ريج كروازي مع واحد لانديفيدي غوان، والسؤال اللي تطرح فيه هو شنو هو البيرسونتاج د لانديفيدي غوان اللي غادي نحصلوا عليه في الجينيراسيون ديال اف دو. دونك بالنسبه ليكسبليكاسيون ديالو عندنا انديفيدي بغين روج زوجناه مع واحد لانديفيدي غوان، فينوتيب ديالهم بالنسبه للبغين غوج غادي يعطينا غروند ار بوحده، مي بالنسبه للغوا غادي يعطينا غروند ار غروند دبليو، حيت قلنا انه كاين واحد الميلونج ما بين لي كاركتير. هنا بالنسبه للجينوتيب عندنا سي غروند ار سي غروند ار، الثاني سي غروند ار سي غروند دبليو. اذا غادي نشوفوا لي غاميت اللي غادي يعطيونا هاد الاباء. بالنسبه لي غاميت عندنا الاب الاول غادي يعطينا 100% د سي غروند ار حيت عنده ان سول كاركتير، مي الاب الثاني راه يعطينا دو تيب دو كاركتير حيت كيحملنا دو تيب دو كولوراسيون، يعطينا ان دومي سي غروند ار اي ان دومي سي غروند دبليو. دونك دابا حددنا البيرسونتاج وحتى لي تيب لي غاميت اللي عندنا. بالنسبه للبيرسونتاج قلنا دائما خصنا نحدو هنا باش يبقى مستمر معنا حتى الريزلتا فينال، باش ما يوقعنا شي خلل ولا شي خطا، وباش نعطيو البيرسونتاج فينال الريزلتا اللي غادي نحصلوا عليها. اذا ملي كنحددوا لي غاميت كيجينا الامشاج، قلنا كنديرهم من الاحسن في الجدول. عندنا لي غاميت ديالنا الاب الاول عنده واحد سي ار سي غروند ار، ديك واحد كتعبر انها يعني 1%. هنا عندنا ان دومي دي سي غروند ار اي ان دومي دي سي غروند دبليو، كنزوجو ما بين هاد لي زاليل، كذلك كنضربوا لي بيرسونتاج. عندنا واحد في واحد على جوج كتعطينا 1 على جوج سي غروند ار اي سي غروند ار، فينوتيب ديالها اللي هو غروند ار اللي بغين روج. اي بالنسبه للثاني عندنا 1 على جوج سي غروند ار اي سي غروند دبليو اللي كتعطينا الفينوتيب ديالها غروند ار غروند دبليو اللي هي بغين باردون اللي هي غوا. دونك بالنسبه هادو هما الامشاج اللي كنحصلوا عليهم، لي ريزلتا اللي غادي نحصلوا عليها في الاف دو اللي هي عندنا ان دومي غروند ار اي ان دومي غروند ار غروند دبليو، يعني غادي نحصلوا كبيرسونتاج في المية، يعني غادي نحصلوا على 50% ديال البغين غوج اي 50% ديال الغوان. بالنسبه للسؤال ديالنا في هذا الكروازمون هذا جا قال لك شنو هو البيرسونتاج دا لي زانديفيدي غوان اللي غادي نحصلوا عليه في الاف دو. هذا هو الكيستيون او لا الريبونس دو السؤال ديالنا هو ان دومي غروند ار غروند دبليو، يعني غادي نحصلوا على 50% ديال الغوان. دونك دائما الكيستيون ديالك كتجوستيفيه او لا كتعلو بالاكسبليكاسيون ديال الكروازمون، يعني ما كتجيش ديريكتومون كتستنتج الريزلتا ولا البيرسونتاج ديالك كتنزلو ديريكت،
مي لا خصك ضروري يعني تجي دير ليكسبليكاسيون ديالك لي زيتاب ديالك عاد كتحصل على الريزلتا ديال الكروازمون ديالك وكتنزلها له في لي كيستيون. دونك هذه هي ليكسبليكاسيون دو الكروازمون الثاني ديالنا، وهذا هو الريبونس دو السؤال ديالنا، يعني هو البيرسونتاج الغوا، يعني 50% الغوا اللي كنحصلوا عليهم. اذا دابا الشباب كنكون وصلنا لنهايه التمرين ديالنا، وكنتمنى نكون انني فيتكم بشي حاجه ويكون الشرح ديالي واضح، وحتى لما كتجي شي حاجه مفهومه ولا يعني كاين شي خلل فشي حاجه بامكانكم نزلوها في لي كومونتير، وان شاء الله نديروا لا فيديو ديالها ولا نجاوب عليها في لي كومونتير. وكنتمنى نكون عند حسن ظن الجميع، والله يعاونكم ولا يوفق الجميع، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله في تمرين جديد كذلك، والله يعاون الله يوفق الجميع.